لو انت بتتداول في السوق فانا هعمل معاك اختبار بسيط من 5 اسئله. طبعا لو جبت اقل من 30 نقطه غالبا مشكلتك هتكون في السيكولوجي مش في الاستراتيجيه. وبالمناسبه دي الاسئله اللي انا كنت بقيم بيها دايما السيكولوجي بتاعتي وساعدتني عشان اتطور واوصل للمستوى اللي انا فيه النهارده. طبعا الفكره كلها قايمه على ان انا هسالك 5 اسئله، كل سؤال ب10 نقط، وبالتالي انت هتقيم نفسك من 1 ل 10. مجرد ما انتهي من السؤال الخامس هتجمع عدد النقط اللي انت وصلت له وتشوف نفسك جايب كام من 50. مجرد ما تكتب لي الرقم ده في الكومنتس هتلاقيني برد عليك بالتقييم العادل، ووقتها انت هتعرف هل السيكولوجيه عندك قويه ولا هل السيكولوجي بتاثر على الاداء ولا المشكله نفسيه مش في الاستراتيجيه اصلا. اتوقع الموضوع بسيط ما فيهوش اي لخبطه، لذلك خليني ابدا بالسؤال الاول. اول سؤال بخصوص الالتزام بالخطه، وبالتالي السؤال هو قد ايه بتلتزم بخطه التداول بتاعتك؟ بمعنى هل بتنفذ الصفقه بنفس الستوب والهدف اللي انت حددتهم ولا بتغيرهم وقت التوتر اول ما الماركت يتحرك؟ دلوقتي لو انت دايما بتغير الاستوب او الهدف هتدي لنفسك 1. لو انت احيانا بتلتزم بمعنى ان انت احيانا بتغير واحيانا لا بتدي لنفسك 5. لو انت بتنفذ الخطه حرفيا بدون ما تغير اي حاجه هتدي لنفسك 10. معاك 3 ثواني عشان تدي الرقم المناسب لنفسك. طيب انا هدخل دلوقتي على السؤال الثاني. تاني سؤال بخصوص التحكم في المشاعر او الايموشنال كنترول، وبالتالي السؤال هنا بعد ما بتخسر صفقه هل بتدخل صفقه فورا عشان تعوض ولا بتكمل عادي حسب الخطه؟ طيب لو انت غالبا بتعمل ريفنج تريد بتدي لنفسك 1. لو انت احيانا بتلتزم بالموديل واحيانا بتدخل صفقات مره تانية هتدي لنفسك 5. لو انت عادي جدا بتكمل طبيعي بدون ما تدخل اي تريد وهي تريده واحده في اليوم هتدي لنفسك 10. هسيبك 3 ثواني عشان تقيم نفسك وتدي لنفسك الرقم المناسب. طيب السؤال رقم 3 هيكون بخصوص تقبل الخسارة، وبالتالي السؤال هو هل الخسارة الطبيعية بتأثر على قراراتك ولا بالنسبة لك الخسارة دي مجرد جزء من النظام؟ وبالتالي لو الخسارة بتخليك تتلخبط وبتبوظ قراراتك هتدي لنفسك 1. لو الخسارة بتأثر عليك شوية هتدي لنفسك 5. لو الخسارة جزء طبيعي من النظام بتاعك هتدي لنفسك 10. هسيبك 3 ثواني عشان تقيم نفسك وتدي لنفسك الرقم المناسب. طيب السؤال الرابع هو بخصوص الصبر على الفرص، وبالتالي هل تقدر تقعد يوم كامل من غير ما تتداول لحد ما تظهر فرصة حقيقية والموديل بتاعك يظهر قدامك، ولا بالنسبة لك انت لازم تدخل صفقة في اليوم؟ وبالتالي لو انت لازم تدخل السوق فانت هتدي لنفسك 1. لو احيانا بتصبر واحيانا بتتسرع هتدي لنفسك 5. لو ممكن يعدي عليك يوم كامل من غير ما تدخل صفقة هتدي لنفسك 10. هسيبك 3 ثواني عشان تقيم نفسك وتدي لنفسك الرقم المناسب. طيب الثقة في الموديل اللي انت بتستخدمه، وبالتالي لو حصلت سلسلة خسائر هل بتشك في الاستراتيجي بتاعتك ولا بتكمل طالما الخطة بتاعتك متطبقة؟ إذا لو بتشك في النظام بتاعك بسرعة وبتميل انك تغير الاستراتيجية هتدي لنفسك 1. لو احيانا بتشك في نفسك او بتشك في الماركت او بتشك حتى في الموديل هتدي لنفسك 5. لو واثق دايما طالما الخطة بتاعتك متطبقة بشكل سليم 100% هتدي لنفسك 10. هسيبك 3 ثواني عشان تقيم نفسك وتدي لنفسك الرقم المناسب. دلوقتي تقدر تجمع النقط اللي انت وصلت لها وهتسيب لي الرقم ده في الكومنتس وانا هرد عليك بالتقييم اللي يعرفك هل انت سيكولوجيتك قويه ولا السيكولوجي بتاثر على الاداء ولا المشكله عندك نفسيه مش في الاستراتيجيه، ومنها تعرف العيب بتاعك فين وتبدا تصلح فيه بشكل فعال. وبكده ابقى انتهيت من الاختبار، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.